والسلام عليكم. اختنا الأخ العزيز ياسين ربيعي من محافظة الكوت واسط. اختنا زوج فرخات، قال انتم رحموهن اللي يريدهن ما قيادة سطحة أحفاد للغة، وذن اختنينا له زوج، ذني احنا مجربينهن نطبقهن بيناتهن ما شاء الله يشتغلن عندنا فول، وربي يوفق بيهن إن شاء الله. هذا واحد منهن ما شاء الله. هاي تطلع تقطيع، وهاي رابطتها 680 84 680 نهاية الرابطة 84 2022. ذني ربي يوفق بيهن إن شاء الله، ذني من أقوى الخطوط الأغار يعني مباشر، ذني ننفوز بيهن إحنا، ذني خواتهن، وربي يوفق بيهن بحق محمد وآل محمد. بس بعدهن صغار إن شاء الله ملقحات، وراح يجينا جاهزات مجهزات. ياسين ربيعي من محافظة الكوت، وإن شاء الله شايف خيرهن. وهذا الثاني، هذا يطلع تذبحه. هاي رابطته 680 91 680 نهاية الرابطة 91، وربي يوفق بيهن بحق محمد وآل محمد. شايف خيرهن ياسين الربيعي من محافظة واسط الكوت، وشكرا.